اليوم ال vlog مجلس المقام، تغطية لعرس إماراتي. حابب هيك آخذكم معي بجولة ونشوف العادات والتقاليد الإماراتية. خليكم معي. شو أحمد جاهز؟ مليون. خليكم معنا. وهلا بلشت الأجواء الإماراتية. يا سلام، وهي العريس. هدول اللي عم يدقوا لفتوا نظري. هلا صار وقت اخذ لكم صورة للعريس احترافيات. طبعا انا قبل ما ابلش بادارة المشاريع، اول شغله اشتغلتها بالامارات هي الاعراس الاماراتية والاعراس السورية، يعني حفلات بشكل عام كنت صورها. فرجع لي هيك احساس كثير حلو بهالمنظر بهالاجواء. wow، هذا هو العرس الاماراتي. عن جد اجواء كثير حلوة، عادات وتقاليد اماراتيه رهيبة بالاعراس، تعطي هيك جو حلو وجو فرحه. wow، وهي احمد طبعا عم يظبط الكاميرا. هي بداية الاحتفال عندهم، كثير حلو. العريس وانتم معه وقفوا جنبه. ليس هسه في مشان عم يصور لقطة بابلو اسكوبار. ناخذ لقطة فيديو هيك. عم يصور لقطة ليس. هذا العريس. وهيك اليوم نكون عملنا vlog انا واحمد بمجلس المقام العرس الاماراتي. شو رايك احمد بالعرس؟ الأجواء رائعة، كرم الضيافة ما في كلام أبدا عليه. العريس يعني روعة. صح، 100%. روعة روعة العريس. ان شاء الله هيك الف مبروك، وتابعونا ب vlog جديد مع بعض.